دي حياتي وده الجحيم اللي انا عايش فيه بقالي فتره، واللي فجاه صحيت لقيت نفسي قاعد في نصه. الحكايه اللي بدات لما بنتي حاولت تقتل اخوها الصغير، لكن الرعب الحقيقي ما كانش في اللي عملته، الرعب الحقيقي كان في الحاجه اللي احنا اكتشفناها بعد كل ده، وان بنتي ميته من 6 شهور. وانا كنت بصدق او عايز اعمل مصدق، لحد ما جه التليفون اللي كسر كل محاولاتي للتطنيش. الو استاذ مصطفى، معاك مديرة مدرسة سلمى، انا محتاجاك تجيلي انت ومرات حضرتك حالا. جريت زي المجنون انا وخلود مراتي، وصلنا المدرسة لقينا في موجودة عند اوضة المديرة وعمالة بتعيط، وفجأة مسكت في خناقي وتقول لي بنتك متوحشة، بنتك لازم تتربى، ودوها لدكتور. انا مش فاهم حاجة، هو في ايه؟ لحد ما عرفت ان بنتي زنقت بنتها في الحيطة وضربتها وخربشتها خرابيش وحشية مستحيل تطلع من طفلة عندها 7 سنين. وقصدت ساعتها ان لما نروح البيت لازم تبقى في مواجهة. سلمى انتي عملتي كده ليه مع صاحبتك؟ رد سلمى جمد الدم في عروقي، رفعت وشها وبصت لي بنظرة خالية من اي ندم، قالت لي طنط شاهندة يا بابا قالت لي اعملي فيها كده عشان دي محتاجة تتربى. سلمى انتي بتحوري، احنا مفيش حد نعرفه اصلا اسمه شاهندة. مين شاهندة دي؟ قالت لي طنط شاهندة يا بابا اللي موجودة في الدولاب اللي موجود في اوضتي، الدولاب القديم اللي احنا ورثناه عن جدتي. قلت لها شاهندة كملي يا سلمى. قالت لي هي عايشة جوه الدولاب وبتطلع منه لما النور بيطفي، وبتقعد تحكي لي حواديت، بتقعد معايا وتقول لي ازاي ادافع عن نفسي. وقبل ما اسالها عن شكلها كملت وقالت هي طويلة وشعرها اسود طويل وما بتحبش النور العالي يا بابا، فلو سمحت اطفي النور.